السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2024، وسوف نتطرق فيه إلى المستجدات الجديدة التي تتعلق بالمواعيد، وكذلك سوف نتطرق إلى مصير الفائزين الذين ينتظرون التوصل برسالة الموعد والمقابلة. إذا بالنسبة للمستجدات الجديدة، والحمد لله كل شيء على ما يرام، وسبق أنه وضحنا بأن القرعة العشوائية الأمريكية لسنة 2024 إذا أردنا أن نقارنها بالقرعة الأمريكية لسنة 2023 فسوف نجد بأن مسارها أو إجراءاتها مرت بسلام، ليس هناك من مشكل من بداية استقبال المواعيد في شهر 10 من سنة 2023، أي السنة الماضية في شهر أكتوبر، إلى الشهر الحالي. والحمد لله مرت مواعيد الإخوة والأخوات المعنيين بالمواعيد والمقابلات بسلام، وقد تواصل معي العديد من الإخوة والأخوات الذين والحمد لله مرت إجراءاتهم بسفرات يعني مختلفة في بلدان مختلفة بسلام، منهم من حاليا هو بالولايات المتحدة، ومنهم من يستعدون بالطبع لإجراءات السفر إلى أمريكا. ونتمنى للإخوة الذين ينتظرون دورهم أن تمر أمورهم إن شاء الله بخير وسلام كذلك. إذا السفارة الأمريكية قد استقبلت العديد من المواعيد التي تتعلق بفائزو الديفي 24، سواء المغرب، الجزائر، مصر، والبلدان الأخرى من آسيا إلى غير ذلك. ليس هناك من مشكل، وبالطبع كل من توصل برسالة الموعد والمقابلة تمت أمورهم بخير، إلا البعض منهم من لا زال ينتظر. ونؤكد كما أكدنا سابقا، كل من رقمه أو الكاس نمبر الذي يخصه صدر في النشرات يعني السابقة ولا زال هناك تأخير، فهنا ننصح لكي تشتغلوا على السريع وعلى الفور لكي تتواصلوا مع مركز كسسي بالولايات المتحدة الأمريكية. لا داعي للانتظار، لازم أن تشتغلوا على هذا الإجراء الاستباقي، وهو إرسال استفسار إلى مركز كسسي بالولايات المتحدة. هذا الاستفسار الذي سوف تكتبوه أو تراسل به مركز كسسي هو أن رقمنا صدر في النشرات يعني السابقة منذ مثلا 3 أشهر أو شهرين إلى غير ذلك، ولا زلنا ننتظر رسالة الموعد والمقابلة ولم نتوصل بها لحد الآن. بالطبع مركز كسسي سوف يأخذ استفساركم بعين الاعتبار، ممكن الإجابة بالطبع على الفور لأن مركز كسسي لا يستثني منكم أحدا، وبالطبع ممكن أنه يحدد لكم موعد المقابلة قبل التوصل برسالة الموعد والمقابلة، هذا كرسالة وكتأكيد. لا داعي للانتظار لأن الوقت بدأ يداهمنا، والمدة المتبقية لاستقبال المواعيد والمقابلات التي تتعلق بفائز الديفي 24 يعني أشهر قليلة. وسبق أننا وضحنا بأن في شهر 9 سوف تنتهي إجراءات استقبال المواعيد والمقابلات التي تتعلق بفائز الديفي 24. إذا لا داعي للانتظار، وهذا كتأكيد ورسالة للإخوة والأخوات الفائزين الذين صدرت أرقامهم منذ أشهر يعني بعيدة. إخواني، أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وللتأكيد كذلك بالنسبة للإخوة الذين لديهم إجراء إداري، أي أنهم مروا بالموعد والمقابلة بالسفارات ببلدانهم الأم، وبالنسبة لهذا الإجراء الإداري مرت عليه كذلك أشهر، هنا لازم كذلك أن تتواصلوا مع السفارة الأمريكية في بلدانكم الأم. وبالطبع كل فائز أو فائزة منكم يعرفون سبب انتقاله أو تحوله إلى إجراء إداري، لأن الإجراء الإداري
تختلف بالطبع أحواله أو إجراءاته. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. بالطبع منكم من نسى وثيقة، منكم من لديه أخطاء، منكم من ربما شك ضابط الهجرة في ملفه إلى غير ذلك. وبالنسبة للإجراء الإداري ممكن أنه يأخذ وقت ليس بالطويل، ممكن أسابيع قليلة. هناك بعض الإجراءات الإدارية قد تستغرق أسبوع فقط، وهناك بعض الإجراءات الإدارية ممكن أنها تصل إلى 60 يوما، ممكن إلى 90 يوم، هذا على حسب الأسباب التي هي تدخل في صلب الملف المتعلق بالفائز المعني بالموعد والمقابلة. إذن كل من هو لديه إجراء إداري كذلك لازم أننا نستبق الأحداث قبل وقوعها ونؤكد بأن الوقت بدأ يداهمنا. إذن هذه كرسالة كذلك للإخوة الذين انتقلوا إلى إجراء إداري، لا داعي للانتظار، ولازم كذلك أن تشتغلوا على الإجراء الاستباقي في حالة أن الإجراء الإداري قد مر عليه وقت طويل، أي أشهر طويلة، ولا زلتم لم تتمموا إجراءات التحصل على الفيزا. وهنا نؤكد الإخوة الذين هم بالطبع مروا بالموعد والمقابلات وانتقلوا إلى إجراء إداري. إذن هنا نشتغل على التواصل مع السفارة الأمريكية في بلدكم الأم، هذا في حالة وجدتم بأن هناك تأخير وتعطيل في الإجراء الإداري الذي يتعلق بكم، وبالطبع هذا لكي تتمموا الإجراءات وتتحصلوا على الفيزا في أحسن الظروف والأحوال. أما بالنسبة للإخوة الذين أرقامهم لا زالت لم تصدر بعد، فأنتم فقط تنتظرون دوركم. ممكن أنه إن شاء الله في النشرة المقبلة نستبشر فيها خيرا، لأنه لم يتبقى إلا مدة قليلة وسوف تنتهي إجراءات استقبال الموعد والمقابلات التي تخص فائزو الذيبي 24. وكذلك نقطة مهمة بالنسبة للتأشيرات أو الفيز التي منحت لحد الآن على مستوى القارات والعالم. هنا نؤكد مقارنة بالقرعة العشوائية الأمريكية سنة 2023 على حسب الأشهر التي مرت من بداية استقبال المقابلات لحد الآن، التأشيرات التي منحت للفائزين والحمد لله تبشر بأنه قد منح عدد محترم، عدد لا بأس به، عدد جيد، لكي تتضح لكم الصورة. هذا مقارنة بالسنة الفارطة، أي بالنسبة للفائزين بالقرعة الأمريكية سنة 2023 مقارنة بالديفي 24. الديفي 24 هنا سوف نصنفها بأن إجراءاتها مرت بسلام. المواعيد والمقابلات بالطبع التي تتعلق بالفائزين مرت يعني في وقتها بدون تعطيل بدون تأخير. دراسة استمارة الدائس كذلك تمر يعني مرور الكرام لدى كسسي، ليس هناك من مشكل. بالنسبة للإخوة الذين هم انتقلوا إلى إجراءات إدارية كذلك والحمد لله مرت الأمور بخير وسلام، إلا البعض لا زال ينتظر. لهذا وضحنا لازم الاشتغال على الفور في حالة أن هناك تعطيل. نشتغل على التواصل مع السفارة الأمريكية لأجل التسريع في الإجراء الإداري الذي يخصكم. وكذلك نؤكد على الذين هم مقبلون توصلوا برسالة الموعد والمقابلة وأتمموا إجراءات ترجمة الوثائق وأخذ موعد مع الطبيب. ننصح لكي لا تغلطوا ولكي تتأكدوا من جميع يعني الوثائق التي تتعلق بكم. وكذلك نقطة مهمة، اعلموا بأن جميع المقابلات مرت بسلام ومنحت التأشيرات يعني للأغلبية، ونتمنى لكم كذلك نفس المسار الذي سلكه يعني السابقين من فائزو الديفي 24. ونؤكد كذلك بالنسبة للمتزوجون، والحمد لله تواصل معي العديد من الإخوة المتزوجين سواء
زوج وزوجته فقط، والمتزوجين الذي لديهم أبناء أقل من 21 سنة، وكذلك هناك متزوجين لديهم أطفال مرت أمورهم بخير وسلام، ومنحت التأشيرة للأغلبية من المتزوجين كما وضحنا، سواء للمتزوجين معا والمتزوجين الذين لديهم أبناء وأطفال. هذا نؤكد عليه لأن هناك بعض الإخوة تواصلوا معي، هم إن شاء الله مقبلون على المقابلات عما قريب، هم متزوجين ولديهم خوف وقلق من الأسئلة وإلى غير ذلك. هنا نؤكد لا داعي للقلق، الأسئلة هي في المتناول، والمواعيد والحمد لله التي مرت يعني في وقت وجيز. كذلك أنتم سوف تمرون بالمواعيد التي تخصكم بالسفارة الأمريكية بخير وسلام، ليس هناك من مشكل. الشرط الذي دائما نؤكد عليه والذي لازم أن يتوفر فيكم هو الأساس والأساسي والمهم، أن نجدكم مثلا متحصلون على بكالوريا، أو مثلا في حالة ليست لديكم بكالوريا نجد بأنه لديكم بكالوريا حرة، أي أنكم أتممتم 12 سنة، أي أنكم أتممتم يعني الثانوية العامة. وكذلك في حالة أن جميع يعني الوثائق التي تخصكم والمشروطة لكي تقوموا يعني بإرفاقها معكم مكتملة، والملف الطبي الذي يخصكم خالي من جميع يعني الأمراض الممنوعة من الدخول إلى الولايات المتحدة، فنضمن لكم إن شاء الله الحصول على الفيزا. إذن والحمد لله المواعيد والمقابلات التي تتعلق بالإخوة السابقين مرت بالسلام، كذلك نتمنى للذين هم لاحقين أن تمر كذلك أموركم بخير وسلام بدون مشكل. وبالطبع الثقة في النفس يوم الموعد والمقابلة، وإن توفرت يعني الشروط مكتملة فيكم فإن شاء الله الفيزا سوف تتحصلوا عليها 100%، ممكن أن تحققوا المبتغى والمراد وهو تحقيق الحلم الأمريكي. كذلك بالنسبة للإخوة الذين لا زالوا ينتظروا دورهم، هنا نؤكد الانتظار والصبر هو سيد الموقف في هذه الحالة، وبالطبع نستبشر خيرا. كذلك الإخوة الذين صدرت أرقامهم في النشرات يعني الشهرية الأخيرة، نتمنى أن تتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة عما قريب، ونؤكد في حالة أنه هناك تأخير وتعطيل فيما يتعلق بالتوصل برسالة الموعد والمقابلة، عليكم بإرسال استفسار إلى كساسي. نؤكد على الذين صدرت أرقامهم في النشرة التي قمت بتنزيل تفصيل وشرح لها قبل يعني أيام، هذا بالطبع لازم الاشتغال عليه لكي تتم إجراءاتكم بسلام، وبالطبع لأنه الوقت بدأ يداهمنا. وكذلك نؤكد على الإخوة الذين أرقامهم كبيرة ولا زالوا ينتظرون، هنا الصبر هو سيد الموقف في هذه الحالة، لأنه قانون الهجرة الأمريكي والذي يتعلق بالهجرة عن طريق القرعة، بالطبع سبق أنني قد وضحت بأن التأشيرات التي تمنح هي تظل عددا محددا لا يمكن تجاوزه. ونقطة كذلك مهمة، هناك الوقت الذي تبتدئ فيه المواعيد والمقابلات إلى أن نصل إلى إتمام إجراءات، كذلك يدخل في صلب يعني التوقيت الذي يداهم بالطبع ممكن أن شخص صدر رقمه في النشرة، وإذا داهمه الوقت أي انتهت إجراءات استقبال المواعيد والمقابلات، هذا يأتي متزامن مع انتهاء السنة المالية بالولايات المتحدة. بالطبع هذا لن يتوصل برسالة الموعد والمقابلة، لأن المدة المحددة من بداية استقبال المواعيد والمقابلات شهر أكتوبر إلى أن نصل إلى شهر 9 من السنة التالية، هذا مؤكد لا يمكن تجاوز هذه المدة. ولو أننا نجد فائزون وفائزات صدرت أرقامهم في النشرات الأخيرة، فممكن أنهم لن يتوصلوا
برسالة الموعد والمقابلة. ورغم هذا دائما نؤكد: نستبشر خيرا في المستقبل القريب، نستبشر خيرا في الوقت المتبقي، ونتمنى لكل من ينتظر الموعد والمقابلة التي تخصه أن تمر أموركم يعني في أحسن الظروف والأحوال. إذن هذه المستجدات التي تطرقت لها هنا لكي تطمئنوا ولكي تعرفوا ما لكم وما عليكم وما هي الأشياء التي تنتظركم مستقبلا. وكذلك نؤكد والحمد لله من جديد: الفيز التي منحت لحد الآن مقارنة بالديفي 23 هي فيز منحت والحمد لله بعدد محترم، عدد لا بأس به. كذلك بالنسبة للمواعيد والمقابلات مرت بسلام، والعديد من الإخوة والحمد لله مرت مقابلتهم يعني بتاريخها بدون تأخير. كذلك نقطة مهمة: عدد مهم من الإخوة والأخوات تحصلوا على الفيزا وهم حاليا بالولايات المتحدة الأمريكية، وهنا نؤكد على فائز ديفي 24. ونتمنى لكم كذلك أن تتمموا إجراءاتكم بخير وسلام. والمصير الذي يتعلق بالفائزين المنتظرون دورهم هو ما بين قوسين على حسب النقاط التي تطرقت لها في البرنامج. أنت كفائز أو أنت كفائزة انظروا إلى الكاس نمبر الذي يخصكم وإلى وضعكم وإلى الأرقام التي تتعلق بكم، هل صدرت في النشرات السابقة بنعم أم لا. وبالطبع هنا سوف تتضح لكم معالم النقاط التي تطرقنا لها في البرنامج، هذا لكي تعرفوا ما لكم وما عليكم ولكي تكونوا يعني على بينة من أمركم. وأتمنى أن تكونوا في الموعد. وبالطبع هناك نشرة مقبلة لا زالت سوف تصدر تتعلق بالأرقام التي نستبشر فيها خيرا، وهذه الأرقام ممكن أنها سوف تلبي الطلب للإخوة الذين ينتظرون دورهم، وممكن أنهم إن شاء الله يتحصلوا على الموعد والمقابلة، ونتمنى لكم هذا. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة فلا بأس أن تقوموا بوضع تعليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. بالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا في القناة، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.